اللهم رب النور العظيم ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجور ومنزل التوراة والإنجيل والزبور ورب الظل والحرور ومنزل القرآن العظيم ورب الملائكة المقربين والأنبياء والمرسلين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وبنور وجهك المنير والملك القديم يا حي يا قيوم أسألك باسمك الذي أشرق به السماوات والأرض وباسمك الذي يصلح به الأولون والآخرون يا حيا قبل كل حي ويا حيا بعد كل حي ويا حيا حين لا حي يا محيي الموتى ومميت الأحياء يا حي لا إله إلا أنت. اللهم بلغ مولانا الإمام الهادي المهدي القائم بأمرك صلوات الله عليهم وعلى آبائه الطاهرين عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها سهلها وجبلها وبرها وبحرها وأني وأن والدي من السلامات زنة العرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علمه وأحاط به كتابه. اللهم إني أجدد له في سبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي لا أحول عنها ولا أزول أبدا. اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانهم والزامين عنه والمسارعين إليه في قضاء حوائجي وممتثلين لأوامره والمحامين عنهم والسابقين إلى إرادته والمستشهدين بين يديه. اللهم إن حال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك حتما مقضيا فأخرجني من قبري مؤتزرا كفني شاهرا سيفي مجردا قناتي ملبيا دعوة الداعي في حاضر والبادي
اللهم ارنی طلعة نشیده و قرة الحمیده و کل ناظری به نظرت منی الی و عجل فرجه و سهل مخرجهم و اوسع منهجهم و اسلک بی محجته و انفذ امره و اشدد ازره و امر اللهم بهی بلاده و احیی بهی عباده فإنك قلت وقولك الحق ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس فأظهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك حتى لا يزفر بشيء من الباطل إلا مزقه ويحق الحق ويحققهم واجعله اللهم مفزعا لمظلوم عبادك وناصرا لمن لا يجد له ناصرا غيرك ومجددا لما أتل من أحكام الكتاب ومشيدا لما ورد من أعلام دينك وسنن نبيك صلى الله عليه وآله وجعله اللهم ممن حسنته من بأس المؤتدي اللهم بسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برؤيته ومن تبعه على دعوته وارحم السكانتنا بعد اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره واجعل لنا ظهورا إنهم يرونه البعيد ونراه القريب برحمتك يا أرحم الراحمين الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان